موتور غسالة اللي هو النشافة. الموتور ده اللي كان ليه حتة زي دي كده بس مكسورة من هنا. احنا نغير الوش ده خالص وفكيناه بس عشان مبقاش الفيديو يطول عليكم. فاحنا فكيناه عشان الحتة دي مكسورة، هنجيبوله وش تاني اهو. وش تاني اهو مستعمل بس هو شغال كويس يعني. انا ركبوه ده المكسور ده. انا هفكه معانا اهو. بس قبل ما نفكه لازم نزيته الجلبة بتاعته عشان ايه ما تصفرش ولا زي ولا بتاع. اهم حاجة اللي فيه بلية بتبقى جوه هنا صغيرة. اهم حاجة البلية دي عشان دي بتلف مع تبقى تحت العمود بتاع الموتور، تبقى جوه اللي هي البيضة دي اهم حاجة عشان تبقى فوق الموتور بتاع الموبيل ده، عشان ما يتجرش ولا يبقى تقيل ولا حاجة. انا هفور الموتور معانا. واحدة واحدة معانا برضه عشان ايه الملف بتاع الموتور من جوه. تظبطوا معانا المسامير بتاعته عشان المسامير بتاعته هي اللي هتمسك الوشاش معانا. لو ما جمدش مسمار ما جمدوش جامد انا اقصد منه برضه. هو مسمارين كفاية يبقى ماسك معانا كويس يعني. ويا ريت اللي ما اشتركش معانا يشترك معانا في القناة ويفعل لنا الجرس عشان يوصل كل الفيديوهات الجديدة. نجمد معاه برضك واحدة واحدة عشان ايه ما يتأكلش معانا الموتور ده. اشوف الموتور كويس معاه ولا لا. ودي خبط على الموتور من هنا ومن هنا عشان ايه يبقى الموتور خفيف معايا. خفيف معايا وبس الفرامل اللي ماسكاه. الموتور اشتغل معاه بقى خفيف خالص اهو. بديله خبطة كده برضك عشان ايه تظبط معايا ولا احك معاه بعد كده ولا حاجة. تعالى نشغلوه كده ونجربه.
يلا اربطوا معانا في رمل اهو عشان نجربوا الموتور. جبنا مكثف ولا كوندنسر زي ما انتوا بتقولوا. نجربوا الموتور معانا اهو. لازم الموتور شغال معايا، شغال معايا شمال ويمين برضه. هو السرعة غيرنا الوش معانا وركبنا الموتور عشان ما يبقاش الفيديو يطول عليكم. انا شغلنا النشافة شغالة معايا كويس. هذا الوش اللي كان معانا بايظ اهو يا جماعة. السيرة نوكرسن 10 كيلو. هذا النشافة شغالة معايا. اكل البيض يا جماعة بتشتغل معايا. ولا لا صوت ولا اي حاجه. الاول بتقعد تخبط والغسالة شغالة معاك كويس. والنشافة شغالة معاك. اي حد عنده سؤال يسيبوله تحت الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.